السلام عليكم. النهاردة قلت اعمل لكم فيديو مفيد جدا ان شاء الله تقدروا تستفيدوا منه. الناس اللي بتدور على قطع الغيار ومش عارفة ان هي موجودة، انا عملت لكم الفيديو ده، جمعت لكم كل اللي قدرت عليه من قطع غيار الكاتل وكل الحاجات اللي هتحتاجها عشان تعمل صيانة للكاتل، عشان ما توصلوش الكاتل مباشر من غير مفتاح او قاعدة ويسيح. وهنبدأ كده مع بعض، هوريكم حاجة حاجة هنتعرف عليها مع بعض. دي القاعدة بتاعة الكاتل، اللي هي المفتاح بتاعها من تحت بيبقى أسفل الكاتل خالص، وبيبقى الإضاءة في المفتاح نفسه أو في جنب الكاتل. دي القاعدة اللي بتبقى راكبة في الكاتل، ودي اللي بتبقى راكبة في السلك اللي في قاعدة السلك قصادها. دي أول حاجة. ودي برضو بتركب عليها، بيركب عليها كذا شكل. ودي كمان بتركب عليها، دي كذا نوع بيركب عليها. دي أول قاعدة معانا هنشيلها. ودي برضو نفس الشكل زي طريقة اللي فاتت، بس الشكل بتاع تلامس دخول الكهرباء مختلف. بيركب عليها شكل تاني، قاعدة السلك بيركب عليها حاجة تانية زي دي كده. ولكن برضو دي بتركب، والفصل بتاعها المفتاح أسفل الكاتل خالص ناحية السلك في أسفل اليد. طبعا دي عشان تفصل لازم توصل لها الشركه بتبقى عامله لها ماسوره استانلس ماشيه جوه الكاتل عشان توصل لها البخار. ده بقى الهيتر بتاع الكاتل البلاستيك، الهيتر الكبير والصغير الاتنين بيركبوا زي مكان بعض وبنفس الطريقه. ده 1000 واط وده تقريبا 1500 واط. ده بيركب لكاتل صغير، وده بيركب لكاتل اكبر اللي هو اللتر ونص ولتر وسبعة ولتر وتمانية. بيركبوا على دي الجزء اللي بيتوصل بره الكاتل، وفيه المفتاح اهو. المفتاح واللندا طالع منها السلك اهو معانا. ده برضو شكل تاني، بتركب على نفس السخان ده، على نفس الهيتر ده، وعلى الهيتر الصغير برضو بتركب بثلاث مسامير هي. بس الفرق بين المفتاحين دول ان في شكل هوريهولك في الاخر. الفرق هنا ان المفتاحين دول يركبوا مكان بعض، بس في الشكل بتاع المكان المفتاح مختلف، لكن الجودة واحدة. وتقريبا الشركة اللي عاملاهم واحدة، بس التصميمين مختلفين في شكل الجزء اللي بيفتح ويقفل بس. فطبعا انا بشتري الاتنين عشان يجي. دي بقى الجزء ده اللي بيوصل كهرباء، دي اللي بتبقى راكبة في قاعدة السلك، دي اللي بتوصل اطراف الكهرباء المصدر للجزء اللي فيه اللمبة. ودي برضو بتركب في بعض الكتلات، بتركب على نفس الهيتر ده، بس المفتاح بيبقى في مكان تاني. ودي بتركب من تحت، اللمبة فيها ايه، وبتركب بنفس الثلاث مسامير. وبتركب على الهيتر الصغير برضو حسب الكاتل جاي لك كبير او صغير بتركب كده. الهيتر بيتباع والقطعة بتاعت التوصيل بتاعته هي بتتباع. وادي المفتاح وادي قاعدة السلك هنشيلهم، وهوريكم بس الفرق هنا تاني. الشكل ده شكل وده شكل، ما ينفعش لا ده هيركب مكان ده ولا ده. لازم تركب زيه بالظبط زي اللي تفكه. فده الشكلين اللي موجودين وبيتباعوا الاتنين متوفرين هنا معانا. دي لمبات حرارية، لازم اللمبة الحرارية اللي بتبقى في الكاتل أو في الفرن بيبقى أسلاكها حرارية، لو ولعت فيها بولع سخان ما تتحرقش أو كاوية، غير السلك غير لمبة الإشارة. وهنا الترامل دي بتاعتنا لازم تكون نحاس، وطبعا لازم يكون معاك الصواميل دي. الترامل دي لازم تكون نحاس. أنا جايب ترامل دي مستوردة وألماني، الأبيض ده ألماني، وعندي تايواني، والنحاس ده تقريبا صيني بس جيد جدا. هوريكم ترمل دلوقتي بس مقاس كبير، حديد وشكله اصفر تحس ان هو نحاس، بس ده حديد انا ما بشتغلش بيه خالص يعني. بجيبه بعمل بيه حاجة تانية خالص غير شغلي، غير شغل السخانات والكلام ده. ممكن لو حد عايز يشتري يعمل بيه مشترك ولا حاجة. لكن ده اللي على اليمين ده حديد وشكله اصفر طبعا، لكن انا مشتغلش بيه في الحاجات اللي فيها كهرباء، تسخين وواط عالي. وده سلك الحراري بتاعك، لازم يكون عندك برضو سلك حراري. ده ايطالي، انا بجيب انضف حاجة موجودة متوفرة قدامي. ده ايطاليا من مكان موثوق فيه جدا. ده سلك لو ولعته بالولاعة السخان مش هيتحرق، ولو جيت عليه بكاوية اللي حامل الزر مش هيسيح ولا حاجة. ده سلك حراري بيستحمل درجة عالية جدا.
بيشتغل في الافران وفي الكتلات وكده. ده عشان لو عايز توصل سلك جوه. يا رب تكون شايف كلمة ميد ان ايطالي اهو مكتوب عليه واضحة. ده مش صيني، انا ما بجيبش يعني اللي اقدر اجيبه حاجة غير الصيني بجيبها، واللي مش موجود غير صيني بجيب الصيني يعني. هنا ده الريكم بتاعنا برضو. طبعا مش هينفع شريط لحام والكلام ده جوه الحاجات اللي بتسخن، فالريكم بيستحمل درجة حرارة عالية. وفي حاجة تانية مكرونة، بس الريكم آه بستخدمه انا على طول. ودي قاعدة بتاعت كاتل، والوادي الجزء بتاع قاعدة السلك بتاعتها ده بيبقى في كاتل برضو. ودي الجزء ده بيركب مكانه، ده القصير وده الطويل يعني. اللي يجيلك ده موجود وده موجود بيتباعوا. هنا دي القاعدة بتبقى على قطعتين جوه، اللي بتبقى راكبة في الجسم بتاع الكاتل من جوه. بتركب واحدة بالمسامير بالصواميل جوه الكاتل، والتانية بتركب عليها على طول. كده هي كده قطعتين بيركبوا على بعض. ده الجزء اللي بيبقى في السلك. اللي في ايدي اليمين دي اللي بتبقى راكبة في قاعدة السلك، واللي في الشمال اللي بتبقى راكبة في الجسم بتاع الكاتل تحت الهيتر. دي بقى الأكتر انتشارا في الكاتل، في الأكتر الكاتلات اللي متوفرة. دي فيها واحد أمان تحت أهو. ده لو نسيت انت الكاتل من غير مية يفصل التلامس بتاع يوصل ما يوصلش كهرباء للسخان، يسخن يعني والجزء ده بيتحرك. هنا عندنا اللي في ايدي اليمين دي التقوب بتاعتها ضيقة، واللي على ايدي الشمال التقوب بتاعتها واسعة. فطبعا هتيجي تركب دي مكان دي هتضايقك شوية. فدي متوفرة ودي متوفرة. دي التقوب بتاعتها ضيقة اللي على اليمين، واللي على الشمال التقوب بتاعتها واسعة، لكن نفس الأبعاد كلها. فأنا بجيب من دي وبجيب من دي. دي بقى مختلفة في حاجة. هنا كل التلاتة دول بأمان واحد. هنا حماية واحدة اللي هي بتفصل. هنا اللي على الشمال دي الأبعاد، أبعاد المسامير عن بعضها التلاتة هنا أصغر، واللي على اليمين دي أكبر. لكن بيركبوا على نفس الابعاد بتاعه الكاتل في المسامير. هنا دي ابعاد قصيره برضو، دي صغيره. بس اللي في ايدي الشمال دي فيها اتنين حمايه، واللي في ايدي اليمين فيها حمايه واحده. متوفره برضو جديده بتتباع. كده هنشوف حكايه الحمايه والاتنين. هنا دي دي واحده ودي واحده. اللي على الشمال دي بتبقى فيها اتنين. انا لما بشتري الواحدة دي لو كنت شفت اللي باتنين كنت جبتها، لكن جبت اللي بأمان بحماية واحدة الاول، ولما لقيت التانية اشتريتها. دي بتفصل لما السخان، لو انت نسيت الكاتل فيه من غير مية او المفتاح بتاعه باظ وما فصلش، فدي بتفصل يعني تفصل الكهرباء. بس بعد ما الكاتل المية هتبرد هيشتغل تاني. يعني انت لو سيبته كده هيفضل يشتغل ويفصل كل ما المية تبرد يشتغل. هنا القواعد دي بقى بتركب عليهم كلها نفس القطر والكده. بس في فرق فيهم اوريهم لك. يعني القواعد اللي في ايدي دي اللي فيها اللي بتركب في السلك بتركب على كل القطع التانية دي. بس في اختلاف في الارتفاعات بس. يعني لو لاحظت هتلاقي كل القواعد بتتحرك ايه، كله بيتلامس. دي اكتر قاعدة اللي هي في ايدي اليمين دي اكتر واحدة بتناسب كل الموديلات. في منها عندي تلات اشكال او بيركبوا يعني، بس فرق في الارتفاعات اللي هي الابلاتينات، مش كلهم زي بعض. من الخلف كده هتشوفها مختلفين. انا افتكرت كل المقاسات زي بعض، لكن لما اتعاملت معاهم شفتهم لقيت في اختلافات مليمترات يعني. في بتتلامس يا دوب على الحروف، وفي بتبقى متلامسة كويس. اكتر واحدة كويسة اللي على الشمال دي، وبتناسب كل الموديلات، والباقي شغال برضو. بس ما لازم تركب مكان واحدة زيها بالظبط. هنا دول مختلفين شوية. دي زيها بالظبط، بس الفرق في القطر. يعني هي نفس القطر من هنا، نفس القطر الصغير يركب، لكن في القطر الخارجي الكبير مش هتنفع. هي بتركب هي على كله، بس هي كبيرة بقى في القطر الخارجي. لازم المكان الدايرة اللي بتركب فيها تبقى كبيرة الخارجية.
دي برضو متوفرة. هنا التلات القطع دول بتوع الكتلات اللي هي بتبقى متوفرة قوي، اللي هي بيروحوا يستوردوها شبه الكتل بس هي من جوه مختلفة. دي القطع دي متوصل، انت بتشوفها كده راكبة ما بتبانش منها الا القطعة دي، فتشوف الكتل تقول هو كتل طبيعي زيه زي التاني، بس بيبقى ده ارخص وانت تفكر ان هو بالعكس. اما بيكون انت بتشتري كتل تلاقي ايه الجزء ده بس اللي باين. وطبعا الرخيصة دي هوريها لك دلوقتي برضه بتبقى مش باين الا دي، تفكرهم زي بعض. بالعكس هي دي غير دي خالص. اللي على اليمين فيها حماية، اللي على الشمال لو الكاتل ما فيهوش مية هيسيح خالص، هيسيح لان ما فيهاش حماية توصيل مباشر من غير اي تكاليف ولا فيها اي حاجة. وطبعا بتبقى ارخص، الكاتل بتاعها بيبقى ارخص والناس بتفكره هو. وبص اللي على الشمال دي ما فيهاش اي انواع حماية، توصيل مباشر من الترامل على السخان على طول. التلاتة دول بتوع الكاتلات الرخيصة جدا. لو جالك كاتل منها مش هينفع عليه اي واحدة من اللي فيها حماية، مش هتركب، لان ما الكاتل الرخيص ملوش مسامير في القطع الألمونيا اللي عليها الهيتر يتركب فيها حاجة. هي بتبقى دي راكبة في القاعدة البلاستيك على طول اللي فيها اللمبة. طريقة بسيطة ورخيصة يعني. هنا دي برضو بتركب نفس التلات مسامير زيها زي اللي فاتوا، بس ليها القاعدة بتاعت السلك مختلفة اهي، بتركب عليها كده. هنا دي بقى مختلفة في التركيب، التلات مسامير بتوعها مختلفين. بص هنا التلاتة مثلث كده، وبص هنا التلاتة مختلفين ما يركبوش مكان بعض. كل دول اللي على اليمين اللي انا جبتهم بيركبوا مكان بعض، الا دي لازم مكان المسامير مختلف يعني ما يركبش عليها اي حاجة تانية. لكن القاعدة اللي هي بتبقى في السلك بتركب عليهم كلهم، يعني ركبت على كله، بس في التركيب في الكاتل نفسه في الثلاث مسامير دول مش هيركبوا. فدي لازم تكون متوفرة برضو. ودي مختلفة عنها، اللي في ايد اليمين مختلفة عن اللي في ايد الشمال، بس مش منتشرين قوي يعني. الاكتر دي اكتر انتشارا، الموديلات دي هي دي الاكتر انتشارا اللي هم على اليمين دول. كده خلاص دول. كده هيتبقى معانا اهم حاجة. دي بقى القعدة دي جميلة جدا، وفي اغلب الكاتلات الغالية بتبقى متوفرة، بس هي نادرة شوية، مش موجودة بانتشار زي الباقيين. هنا بقى خلاص كده وصلنا للمفاتيح. ده مفتاح قرب يبقى مش موجود يعني، بس هو كان موجود في كاتلات كتيرة، بس ابتدى يعملوا حاجات بديلة ليه. ده بتاع الكاتل اللي هو العدل ده، اللي هو الغطا بتاعه واسع زي حتة واحدة ودوت مفتاح ده موجود كتير برضو منتشر. ساعات بيركب عليه القطعة دي، وساعات بيركب عليه كذا طريقة تانية. انا حبيت اوريكم بس يعني نوعيات بسيطة. وده برضو المفتاح ده منتشر جدا، بيركب عليه كده، بس بيبقى القطعة السوداء اللي على اليمين دي بتبقى متثبتة في الكاتل نفسه في اليد، او في الموديلات القديمة بيركب بالطريقة دي بالقطعة الحمراء دي في الكاتلات اللي هي الغطا بتاعها واسع، اللي هو زي اللي على الشمال قوي ده. ده مفتاح برضو منتشر كتير ومتوفر. هنا دي حماية على أساس لو بتركب في قعدة الكاتل جنب السخان، على أساس لو نسيت الكاتل من غير مية تفصل، ما بتبقى مكتوب عليها 105 110 120 على حسب الشركة وعلى حسب الكتابة اللي مكتوبة على الترمو ديسك ده. هي بتفصل وترجع تشتغل لوحديها، ما بتلمسهاش يعني. هي بتركب من الثقبين دول في مسمارين في قعدة الكاتل جنب السخان. اللي جايين دول بقى دول مفاتيح، بس بتدوس على القطعة البيضة دي، طبعا في زرار بتدوس عليه منها توصل تشغيل الكاتل، بس بتركب في الكاتلات البلاستيك في بعض الكاتلات، والكاتلات الصغيرة النص لتر بيبقى مكتوب عليه هنا 70.
وفي 75 وفي 80 وكده. لكن كل الدرجات دي المية بتاعة الكاتل بتاعها هتوصل لل100 وتعدي، يعني هتغلي. بس الكتابة دي 175 و80 في موقع المفتاح في اليد. البخار رايح له درجته كام؟ هيبقى البخار رايح له 80، بس درجة الحرارة المية هتكون وصلت ال100. وهنا القاعدة برضو بتاعة السلك دي اللي فيها السلك دي بتتباع. وإن شاء الله أكون قدرت أفيد حد بمعلومة في الفيديو ده. ولو حد ليه أي سؤال يسيبهولي في التعليقات، وإن شاء الله أقدر أجاوب عليه. ولا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.